احتشد آلاف المتظاهرين في وسط لندن اليوم لبدء مسيرة احتجاجا على نتيجة التصويت في الاستفتاء الذي جرى الشهر الماضي وأيد انسحاب بريطانيا من الاتحاد الأوروبي، وهي نتيجة أدخلت البلاد في فوضى سياسية ورفضها أغلب سكان العاصمة. وكان أغلب المتظاهرين من الشبان، والتف الكثير منهم بعلم الاتحاد الأوروبي، بينما رفع آخرون لافتات مؤيدة للبقاء في التكتل.